يا سعيد ضعنا ريض امور بهن عرفت اخوتي ضحايا وعشري عالكفن يا سعيد ضعنا ريض امور بهن عرفت اخوتي ضحايا وعشري عالكفن تسوجي المهازل ريض بهالمسيرة عدنا والي ولزوما نقعد ونستشيره تسوجي المهازل ريض بهالمسيرة عدنا والي ولزوما نقعد ونستشيره نمشي ويا إلى جانب يرضى شيخي العشيرة بين زجري الأعادي والصياطي ولنا ميل على المعارة خلي ناشد ولينا لو مشينا وحدونا خاف يعتب علينا هذه عادة يا حادي بالعرب ما هي زينة حرمة تمشي لوحدها وبالعرب ما هي سنة والله نوخ رجابك يا هم وخال نقلهم يا الهواشيم خولا راح يحدي بنزلكم ركبوها على هزلة يا الهاشيم حرمكم هاي ما هي بطبعكم يا اهلي المحنة بعد يا صدوري الفراضة ويا صدوري الفراضة ويا كباري الثنية ما تصير بسننكم هذه اهلي الحمية قوة يردوني امشوا للسفر مالي نية بلا رفيجي من اخوتي شلون يرهم سفرنا قدم البيل يا حاد وخلي مشياك بهدى قدم البيل يا حاد وخلي مشياك بهدى مر بنا على الشريعة للكفني أريده مش متعود أركب إلا يركبني بيده يقدم البيل يا حاد وخلي مشياك بهيده مر بنا على الشريعة وللكفني أريده مش متعود أركب إلا يركبني بيده كافي الاختا ولزوما ناخذ الرخصة منه ياللي ناوي تفرق بين ضعني وكفيله من قبل لا نسافر خلي بالله اشتكيله حرمة للكوفة تمشي كانها زحمة وثقيلة ويغور مديرة تقطع تنحمل ما هي ظن بعد يا زينب خلى راوي لمتني واشتكي من الهضيمة بالحبال يشتفونا وسمعونا الشتيمة والتوزيع الشبكي واليات الشعر ولونه وبالعرب ماكو شيمة شالوا اهل الحمية ولا ولي لي بزعلنا مرني هالبات يا حادي انتهض حامي ضعني ادري بما يتحمل كون راوي لمتني وبعد بس سمع النواعي انتهض لو سمعني البذير تشوفوه الطاحن وعطلن هالبتيرين جفوف طاحن وعطلن هنا يا سعيد ضعنا ريض امور بهنا عفت اخوتي ضحايا وعشري عالكفن يلتسوقي المهازل ريض بهالمسيرة عدنا والي ولزوما نقعد ونستشيره نمشي ويا الأجانب يرضى شيخي العشيرة بين زجري الأعادي والسياطين ولنا